هذا ما يعرف يسوق، يا طا السيارة. مي ما تحترم نفسك، لا لعب النعال على راسك، خوش لو لا؟ ايش بيك هيو؟ يا حكيك انت وجهك املط. صاحبه وياه بالدوام هذا. جا صاحبه شنو يدوس على روسنا؟ ما يشوفها خوات، ما ظل شجرة ما ربدها. هسه دي يلا، ايش عدة سايق تريلا قشمه؟ ولك عبد الحي، لسانك طولان، مو مستقوي بصاحبك ترى بالنعال، خوش؟ خاب ما تنشب، خاب التابوت وبيدك انفور، جابك على اللعب. يا هو بوت ولك انا. صدق بوت وبيدك انفور. ولك مراد، ياهو البوت وهذا خوث امس لازم يشهد كان عباله كار ويدور لها سكوب الدور. انتم اثنينكم لو يدري بيكم هذا مؤسس البوبجي يرجع روحه بالنعال، سولا انا ما تعرفون شيء. انشب انت انشب، قاضيها كلها شحن ومدري شنو. تروح لفدوة على الاقل عنده ملابس، مو مثل ذاك هسه بالباسك تلعب. انا على ابوكم يا ابو الطبة وياكم بالتيم. شوف حياتي، بصراحة أنا أحب البنية الطويلة، لأن تدرين شنو الباتها ويتمن ما ترهم. يعني دائما أنا أفضل أن الإنسان ما يمشي بالازدحامات إذا كانت الدنيا مطر، لأن احتمال يختنق. تعرفين أنت الكمر العالي ويا القصيرة مو هالقد مهم بالحياة. يعني حبيبي يا كمر يا باشا، ما جاي يفتح مكانه، جاي تحكي. لا شوف، هي الباشا بس بالكرادة، لأن شنو موديلها قديم، وانا اول ما اشتريتها راوستها بستوته، يعني الله يذكره بالخير كان حميد، يعني ما يلبس ملابس ضيقه، يقول تخنقني مره. حبيبي العافني الغالي اذا ما طق بنعالي. هاي شنو جمال؟ فديت انا ابو الابيض يا انا الواقف بالشارع، اخوي سايق تاكسي قديم ببوشنج. وين حبيبي اسحبني، لا ترفق الزرف، انا ولد ترى وداخل بكارز مبنية. او هم هاي النماذج خايبين، انت مش مالكم مشاعر كمنوثيه. حميد تعال شوف، خرب يومك والله، صاكة هاي. خرب. الدور وحدها بالشارع ولابسه شورت وتركض، مشينا نسحب وراها، خاب بلكت الله تعطينا رقم. انا خيك ظال بالضيم، تدري بيه. ام الابيض خالي لا سمعيني، من رخصتك رحم الله والديك، ما عندي شي وياك والله. اوقف، من رخصتك، من رخصتك ابليس. لا. ابليس قواويز وحيف لا تلطينا، انا اعلمكم. خو ما الزوج دول القواويد، خو ما واحد منهم سوى لي شيء. العباس عليك، احنا انا ياود عمامك، لا تتهور. قل لي شنو صاير؟ ولد انا ايش مالكم ما شايفين نسوان قبل لفكم؟ اي والله في مال لا استلم با حظ، طلعت ولد امي دي حظي والله. الله وياك عم، الله وياك. اكو طلاب بدا الكورس الثاني بدأوا يمشون ويا السكاكي وشنو يستمدون المعلومات القيمة من عقولهم. انتم ثولان الى واحد بيكم زلمة بهذا الكورس نجح انا بطل، فاهميني؟ وخاف لداركم بذاك الكورس ساعدكم كم استاذ وطاكم درجات، وانتم ثولان بهذا الكورس ما حد ينجح. انا قلت كم ليش؟ بكل صراحة لان انتم هواي عليكم game مال بوبجي، انتم مال اغاني مال لبس مال زحف، اجابكم للدراسة. المدرب الأقرع الجميل يعود إلى نادي ريال مدريد من جديد. أهلا وسهلا بك زيد الدين زيدان، ما سبب عودتك؟ هاي مال أقرع اقطعها، ما مشاق وياك خوش. نعتذر جدا منك، ولكن ما سبب عودتك إلى نادي ريال مدريد من جديد؟ كان نادي ريال مدريد انت ما تشوفه صار عبارة عن علاقة مال قوالة، يعني بالبلاي ستيشن ما مقولين عليها هالقد، والوادم همين تعرفهم دزولي وادم يجاويد وادم خيره معقله، قالوا له ابويا رد ماشيين عليك العباس، وانا مدير النادي بن عمي من نفس الفخذ انا وياه وما حبيت. ماذا حدث لنادي ريال مدريد بعد غيابك؟ لماذا كل هذا التراجع؟ اخويا مو تراجع، هذا مدربهم الجايبينه خوت، هذا ما هيد بيده صخلانه، مو الدورة سلمى نادي، الدور ملامحه مدري شلونها، مال علج مر منين ما تكضه منفوخ، وهو هذا اصلا حتى مو مدرب، كان مخلينا ورا الجول يجيب طوبات للواعب. هسه انا مو اقرع مشط بجيبي ما اخليه، المهم هسه انا موجود واخو خيته لي قول الا نقع ويا الباقي الا وعلي. اخواننا الكرام، تعرفون ان غدا عيد الام، وانا اليوم هاي مرتي جاي تدق. المهم نرجع لسالفتنا، وانا اليوم جئت لاهنئكم بهذه. بشرفكم شايفين هيك لطشة بحياتكم؟ شنو هاللزقة هاي؟ وأنا اليوم جئت لأهنئكم، استغفر الله ربي. وكان سميرة شمالك؟ عارفني وقاعد تتغازل بأمك. خايبة سميرة أنا عندي مؤتمر. تفيدك أمك هاي أم السحورة شردت أبوك. شباب اعذرونا هاي بيها خيط فيط السالفة. هسه الدور خاف اسولف ودق عليه تقول لي تطالق، هاي مشاعرها رجولية. يقول له وحق الله بعشق صداق ما خون، لو ان تمطر غدر على الراس ما خون. جيران العصر جابوا لي ما خون مال باميه، بس شنو تاكل اصابعك ورا الدور، شنو يا عظام وتشريبه خرب. يقول له بعد ما اريد واحب والله، توبه اللي كمت من العشق فد نوب، توبه امس بالطرمه طاحت غفل، توبه قريقر شقيتها ورديتها لهم، جهال المنطقة موتون وعلي بن ابي طالب. يقول له اذا ليل العشق جا وين قيس الحب مثل الضغط كل ساعة، قيسه منهل ذيك السنة لليوم، قيسه بالباب موتتنا، ادري الحكومة شنو دورها توزع لايكات رحمه الله. يقول له اجيتك والقلب شيلات ثاير، معيد على التعدى عليه، ثاير ما تسأل علي بالذات، ثاير تنم مسوي لك ثيم قصر وياك بثيانه رحمه الله ما تفهمني.